ما باليد حيله يعني. Oh my God، oh my God، 1,700,000 شافوه، 1,700,000 وما حد قال شيء. الحمد لله ما حد انتبه. نعلمك الحركة دي. نيمو. 15 سنة انا قرفان منك. والله انا اقرف. انت اقرف؟ شو تسوي هنا؟ في الشارع ما عندي شيء. صح. بسم الله. السلام عليكم، معكم دايلر، مقطع جديد. يا ساتر، بدر معاي 15 سنة من العطاء، بدر معاي في اليوتيوب يا جماعة. ودامني في الرياض قلت لازم اعيد سلسلة الفضايح حقتي وانا صغير، دام ان في بعض الفضايح هذا موجود فيها. بدر الحين كم صار عمرك؟ 22. 22 سنة. مستحملك 22 سنة، تخيل. والله انا اللي متحمل وساكت. طبعا اللي ما يدري يا جماعة، بدر ولد خالتي، وبدر عنده قناة يوتيوب آخر مرة نزل فيها، شوف، اي والله هذه قناتك. قبل كم اخر؟ طبعا هذه قناة بدر، حذفت انت كل الفيديوهات اخر قبل 5. 5 سنوات، 5 سنوات بدر ما نزل انا مقطع. عودة ان شاء الله، ان شاء الله قريب باذن الله. السنة الجاية؟ لا، اقرب، تعرفون انشغال الحياة يعني، واحد يكون مشغول. مشغول انت؟ طبعا. Okay، طيب اليوم يا جماعة راح نسوي ردة فعلنا على مقاطعنا واحنا صغار، مقاطع محذوفة من اليوتيوب، مقاطع انتم ما شفتوها، الله يستر. نبدا وندخل على القناة القديمة. يلا جاهز؟ بسم الله. يا اخي ما ينفع والله، كيف كنت تحطين مقاطع يعني؟ استحي وجهك شوي. لا تخليني اطلع مقاطعك. لا، انا اصبر. ما عندي شيء. ما عندك شيء؟ طيب، لو ما خليت اليوم تسوون كليبات انا ما اعرف ما شيء. عندي شيء، لا الحمد. بس احنا كيف نبدا الفيديو هذا؟ اول شيء كيف اول 3 ثواني هذا الوجه اللي انا اسويه؟ اوه فهد اخوك. Cause I got the yellow dancing on me. الحين copyright ماشي 170. Guys, it's what welcome to another video today. Holy يعني الشعر، شوف الوزنيه، شوف الزلف كأنه سلاح. انت مكل الزلف بس حتى ال accent. ال accent، لا ال accent كويس. ما عليك عليها. خليني اخليك تتكلم انجليزي الحين، بس شعري هنا وش ليش مايل؟ لان الظاهر كانت قومة نوم فما اعطيتها شوق. صح، بعد اتوقع قومة نوم. I've come back anyways today. Today I had no freaking idea. شوف وراه عندي 178 الف بس. To be honest, this is a hard question. Like, طبعا انا السب اول زي الشوربة. خلاص والله ما اصور، انا ببالغ على الي. Cancel. ما اسمع، قفل كام محذوف، هذا كله محذوف ومحذوف لسبب. خلينا نشوف ايش فيه بعد. ايوه تضحك علي، اصبر جايك الدور. يا جماعة مبدئيا انا جدا اسف، كنت صغير ما جتني لعنه الوعي لسه. مبدئيا يوسف غبش على العنوان لان العنوان قليل ادب، فكرة المقطع كلها قليله ادب، وبدر قليل ادب. هو علمني قلة الادب. ما ازعل لما تقول علمتك قلة الادب. مبدئيا يا جماعة ما ادري اذا كيف بتشوفون هالمقطع، نصه بيكون محجوب. Ariel, please let me. Oh my God، oh my God. ما ينفع كذا، شوفوا شوفوا يا جماعة، هو علمني قلة الادب، هذا الدليل، هذا الدليل. دليل؟ شوف وجهك كيف مستانس، تقول لي هذا الدليل، قال هذا الدليل. I'm freaking back. Anyway, did طول عمرك تبقى بزاوية ال frame، مو راضي تدخل معي بالمقطع. سوي شوف العصا هذه. المهم يا شباب. بس وش ليش كذا راسك؟ عرفت اللي وش الزلف النايكي ذا؟ وش الزلف الخايس ذا؟ بس انا شوف زلفي سونيك راجع ورا. اصبر اصبر، بشوف انا اول خيار ما حطيت. Pictures of girls. Oh, the thing is, والله انا مرة وسخ. داري انك وسخ، انت اللي وسختني. شوفي ماما. ما تقول شوفي ماما، مالي دخل فيك انا. That most of these people actually do watch my videos. معليش يا بس. انت لسه مقتنع تلعب اللعبة يعني؟ يا جماعة معليش، مخي كان مغسول من الاعلام الاجنبي وانا جدا اسف. بعدين ما حطيت لي الخيارات انت بعد، الله يستر. 88 الف شافوا الفيديو وستروا علي، الله يستر علينا. اللي بعده. Guys, كبر الشاشة. I go on YouNow every single day. So please, please, before you continue this video, please يا ابني يا غالي. شوفوا يا جماعة، للي ما يدري ما عليكم من صوره ال profile، ولكن انا كنت مشهور بداية ال social media على منصة اسمها YouNow، حلو؟ عندي 10,000 متابع وانا عمري وقتها 15 سنة. سنابي ما تغير، انستغرامي تغير، تويتر حقي تغير، وشوفوا من يومي ابيع منتجات، من يومي businessman. شو المشاهدات؟ 365,000. ما ادري. Morning, Gio. كان متعب جدا. انت كانت عليك ملاحظات كثيره. شوف، انا ملاحظات ما نختلف. اخوك فهد، اللي ما يدري يا جماعه، هذا فهد اخو بدر. Hey, guys. زلفك يا شيخ. والله زلف كذا متكتل. الحين ما نختم الزلف. I'm with my cousin Fahad. Basically, today I am back with another Q&A. توكم صاحيين من النوم، وش السالفه؟ طبعا هذا يوم الجمعه، يوم الجمعة رايح بيت جدتي، حلو، كنا كل جمعة نجتمع بيت جدتي ونصور فيديوهات، يمكن أول 3 سنوات. First question says, "Are you ever coming to England?" الهاشتاج، اقرا هاشتاج ايش؟ First question says, يا جماعة أنا كنت مرة قليل أدب، مرة مرة قليل أدب. رجع الهاشتاج بالله. يوسف، لازم تغبش على الهاشتاج ضروري. بشوفه يا جماعة، كنت مشهور عند الأجانب أنا. "Are you ever coming to England?" Yes. إلى يومك هذا ما رحت مبدئيا. Wait. If you had another cat, what would you call her? How many cats do you have, and what are their names? I have three cats: Lucy, Nyla, and Bo. Let's get some. Wait. What is your والله انت ما ادري كيف كانوا مخلينك على راحتك وقتها. أنا مرة قليل أدب، مرة مرة اكتشفت هذا الشيء. من زمان. أنا كيف أهلي ما كانوا يقولوا لي شيء؟ ما كانوا فاهمين. صح، ما كانوا فاهمين، ما أتوقع كانوا فاهمين، الحمد لله. نفس القلوب العائله، خلينا نضحك. والله ما يشوفونه. Namaste, मेरा नाम Dyer है. عندك خبره هنديه ولا ايش السالفة؟ ترى أتحدث جميع اللغات. ما شاء الله، كل افتتاحيه. كل فيديو intro غير، كنت اشتغل على ال intro اكثر من الفيديو. Let's get some. لا، متفوق جدا، متفوق، متوفق، كل شيء. في كمية cringe. كيف انا كلها؟ ادري انت شايف، انت عايشها معاي، تقول لي شايفها، تلاقيك انت ورا الكاميرا. صوت فم ما في أي كلام. اليوتيوب بس قبل كذا. كانت الحياة جدا بسيطة، فيديو 3 دقائق خلاص يكفي. هذا المفروض. Yo, what up, guys? It's your boy Atlas. Welcome to another video. Today, I'm with my cousin Fahad. We all- فهاد. يعني اجنبي وكذا، مو فهد، فهاد، you know say با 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 با. الله يعينك. تزبد لي بقناتي انت، مو على كيفك، مقطعي انا اللي اذب وازبد. اضغط بس، اضغط لا اكثر. تخيل انه وقتها انا لسه اطلع فلوس، تذكر رحنا السوبر ماركت قشينا اغراض هنا، اتوقع عمري 14 من 13 سنه. هذه فكره الفيديو، بس ان نعلق علاقات على رغم النهايه يا رجال. This hurts. ايش قاعد اسوي انا؟ ما ادري عنك، طب يعني مشوله كان بزر. كنت بزر بالضبط. Shut down. That's don't mean it shut down. Then when shut down. ما حد كان يقول لي غلط، فهمتم؟ انا كنت دائما انصح يا شباب. تنصح مين انت بحفاضات وانا هنا قاعد اصور مقاطع يوتيوب؟ فرق بيني وبين سنتين كبرها. سنتين انا غيرت لك حفاضات. Bam, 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 bam. بس مو اسمع، خلي قلة الادب على جنب، مبدع. مبدع بقلة الادب، مبدع. يعني شوف عمري هنا 14 سنة، شوف المونتاج، شوف حاط اثنين من نفسي انا جنب بعض، مستوعب؟ قوي قوي، مو باي احد، رغم ان الفيديو كله blurry، فيديو out of focus، بس مو مشكلة. Question number one. What year were you born in? I was الكاب ما حبيت. لسه عندك اياه لا؟ لا، ما عندي، اكيد ما كويس. عندي الحمد إياه. لله. هذا اللي يكبر على ديزني. إي والله، وأشياء شفت شلون؟ كذا يصير. الكاب. انتبهوا يا جماعة، انتبهوا على عيالكم. عشان كذا يا شباب، اكبروا على نادي الشباب الملكي. ايش دخل الشباب في ام عشان كذا يقومون متهيئين نفسيا. هذا اللي هم جمهور الشباب بيتعب داخليا. إيه، بيتعب لا حياته. بيتعب، بيتعود على التعب. متعود على التعب. اذا انت صغير ولسه ما حددت اي فريق، شجع الهلال، ترتاح لا، شجع نفسيا. الشباب، ما عليك يا رجال. لا تشجع الاكاديميه، شجع الفريق. يا رجال شجع الاساس، لا تشجع الفرق. ما عندك رد comeback؟ ها يلا يا رجال بس. اعطيك كف، عدل اعداداتك الحين. watched Hannah Montana. That's so Raven. والله ديفا وساس و بسب يوسف، جهز الطوط بسب. يا جماعه، ما ادري هل هو الفيديوهات ولا وش تغديت اليوم، احس بحرقان. من الرز. دخل الرز؟ كيف يجيك حرقان من الرز؟ اللي بعده، اللي بعده. يا ابوي، انت مغصوب تجي هنا، وش تجيب؟ اليوم ما جيت قاعد تزبد. خلاص لا، قم قم، ما ابغاك تصور، قم كمل مقطع لحالي. يا جماعه، والله انتم ما شفتم شيء لسه. كل فيديو intro غير، كل فيديو what's in my bag، ايش في in my شنطتي. bag؟ هذه فكره المقطع. A camera. ايش بعد؟ Some headsets. حلو، لوجيتك حلو، هذا لسه موجود. A pen. حلو. And, قلم. بس. One Blanco. Classic. على والله انا هنا وقتها كنت ادخل فلوس وشريت من جوتشي. شوفوا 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 حجمي. صفقة الله أكبر من صفقة وجهك. صفقة حق ال hustle بس إيه، حق المحتوى. Oh yeah. الله يديفا. الحين بتصير بكمي. لا، الحين بيصير العن. Okay, so I decided to go. يا جماعة، هو كان يبي يبيع بوكسات بس مو عارف شلون. إيه، تفضل. يا جماعة، احد يشرح لي ليش عمري 13 سنة قاعد اوري بوكسراتي للانترنت؟ شو قاعد يمطه، قاعد يمطه، يعني شوف ال quality يعني. They're really good. They're really huge. إيه، ما هو هيو. ما يمديك تقول شيء هنا. So I was like, ما يمديك تقول شيء، ما يمديك، صغير، ما اعرف، ما يمديك تقول شيء. اسلم اسلم يا الكام، اسلم. واحد ثاني، الله. Because once you go Oh my God، يوسف تكفى، غبش، سوي اشياء كثير. يوسف، ما هالاشياء المفروض ما تطلع. اي، المفروض ما تطلع، طلعته وخلصت. يا جماعة، هذا لسه موجود. كمل كمل دقيقة. Oh, they're really good. I can try them. لا لا، اجلس اجلس، لا تجرب، اجلس. انت مجنون انينيت. مبدئيا نطلع من الفيديو. Okay، ترى احنا كل شوي قاعد نرجع في الزمن اكثر. هذا يمكن ثاني مقطع يوتيوب لي في الحياه. قبل 10 سنين. Hello guys, it's Farah Legend. Welcome. Guys, I'm challenging you. You try this yourself. انت كنت تتكلم صيني؟ Beat it, okay? If you didn't understand, then go to school. It's the motherfucking D-O-Double G. ما فهمت. والله ولا انا فاهم شيء، ولا ماني فاهم ايش السالفه. مين انت؟ ايش تبي؟ تحدي يوتيوب، تقعد بالكرسي تلف تلف تلف، تلبس شرابات فوق بعض. هاي التحديات ولا بلاش، ها؟ في 2600 شافوا المقطع، 2600 راضين بهذا المحتوى، في 187 like. هذا مع اخوك الفيديو مبدئيا، اذا بتنقد انقد على اخوك. انقد عليكم اثنينكم. بس والله التصوير حلو، شاي، شوف احجامنا واعمارنا وشوف التصوير، احسن من اغلب ال YouTubers حاليا. النقطة اتفق، بس الفكرة يمكن فكرة ما هذه، شوف الفكرة هذه ما فيها شيء. ما توفقت فيها. ما ينفع والله، ما مرة ما ينفع. زبدة نسوي skip للفيديو ذا بسرعة بسرعة، قفل قفل الفيديو. اسلم، ما ادري وش الفيديو، بس في عزيز مفسخ مبدئيا. كان في حياء اول. والله ما الى يومك هذا ما في حياء يا بس هذه يا دو. المشكلة دائما علمه. اسلم يا ال thumbnail، ال thumbnail حاله سجن، لازم ينسجن الولد ذا مبدئيا يعني. ما بوشوك. تخيل تفتح مقطع يوتيوب وهذا اول شيء تشوفه. ايش كان ردة فعل امي على ذي المقاطع؟ والله ما ادري، كانوا يشوفون؟ ما اتوقع كانوا يشوفون. الحمد لله انهم ما يشوفون، اذا كان انت مختفي. Hey little guys, what شنو؟ لا، الاخ بعد حاط له عصير ليمون، جو الحرقان اللي بيصير. في اسئله كثير براسي وما ادري هل اتساءل ولا لا لا، كمل كمل، بعدين تساءل، الحين تنصدم. ليش في بانيو بالغرفه؟ ليش انا مفصل؟ هذا اسمه باني وخليته. ما ادري ذا حق الورعان، ليش في عصير ليمون وما ادري هو عصير ليمون ولا حمضيات ولا ما ادري وشو، وعليه ليمونه ومفسخ وفي الغرفه وقاعد اسوي reaction، ايش دخل؟ ايش دخل؟ ما في ترابط. to another video today. Holy shit. لا بس سهله. شوف الايفون هذا 4 ولا 5؟ 5C، جبناه من امريكا. بس شوف ال edit، شوف ال edit كيف نظيف. عشان اللي ما يدري يا جماعه، انا كنت editor قبل لا اكون YouTuber. مين كان يحلق لي وانا صغير؟ شو هالزلفه الخايس؟ شكلك كنت تحلق ب5 ريال. ايوه، خليك خليك حبيبي حبيبي، والله انك وسخ. يا جماعه. My bestie, she's a bad bitch. Attitude on space. Where is your mom? انت where is your mom؟ انت امك وين؟ يتروش من هنا ويشرب من هنا. Where is your Oh, my lemon. لا تقولي بتاكلها، لا تقولي بتاكلها. Oh my God، oh my God. فينش، تكفى قرفتني. كيف ما حد كان يقول لي شيء؟ والله كلمة الله يقرفك ما تكفي. طيبة وزعلان الحامضة انت اكيد. You ain't got no life. يعني ماخذها من هنا ولاحسها وحاطها بعين الله يعين. وطاحت بالارض، لا تنسى. يا جماعة والله انا جدا اسف، مو بلكم، اسف لي، اسف لي لان كنت احسب ان هذا عادي. هو كان عادي وقتها بيني وبينك. للي برا اي، لانه محتواي ما كانوا يشوفون العرب، كانوا يشوفون اجانب، فكانوا يشوفوني اضحك، كنت اسوي اي شيء عشان اضحك الناس. مهرج. سميني مهرج انت، مو على كيفك. ترى هذا كل هالخير ترى من هذا. انا لو ما حطيت الليمونه بعيني كان ما في الحين البيت. مبدئيا هذا الفيديو بقناتي العربية. تحدي اللمس، شوف حاط ايده فين. لا لا، اهنيك والله اهنيك. اسمع، بعد هذا خله private. مقطع اليوم نبي 40,000 like. السلام عليكم. 40,000 like على طول، ما ادري حتى المقطع ايش. كثير والله كثير. طيب خلاص، 35,000 like. طلبت 35,000 like وجاني 170. 170,000 like. الحين ما نقدر نجيب 170,000 مشاهده. هاي الدنيا مدوم لك يوم. يعني شكل اليوم هذا الوقت زماني الحين. الزمان زمانك. إيه، شكله. شكله وقت الرجعة. طيب مبدئيا يا جماعه، تشوف الفيديو حط like، حط like، لان انا قاعد اوريك اسوء جانب لدايلر في الحياة. ما شفت شيء، اذا تبي اشياء يمين يسار دق علي. اسلم. تبيها حرب يعني؟ اسلم. انت تبي حرب. انا عندي النووي. تبي حرب. انا عندي النووي. عندي النووي، وانا بعد عندي نووي. لا، انا عندي نووي نووي. انا بعد عندي نووي نووي. نووي نووي، قلت لي يعني موجود باقي. صدقني انا بعد ماسك عليك اشياء مرة كثير. انا يا حبيبي لا تخليني اطلع. لا تخليني اطلع، ترى الجوال الاحمر تحت. انا عندي اقوى منه. الجوال الاحمر هذا. اللابتوبات الاسود ال iCloud حقي. بهكره. زاد مقطع اليوم راح تشوف اوسخ مقاطع يوتيوبيه، تحدي اللمس. والله يا شباب انا ما ادري، الظاهر انه كان عندي دوام وقتها، الحمد لله. شوف. اي دوام وقتها؟ انت وقتها قاعد تحل واجب يا سبق. الحمد لله. ازيكم يا جماعه؟ رجعت لكم فيديو جديد مع اخويا احمد. فيديو النهارده هيكون تحدي اللمس كده مثلا. ليش هذا كان تحدي يوتيوب؟ هذا السؤال، مو السؤال انا ليش قاعد اسوي reaction، ليش كان تحدي يوتيوب؟ سلم اخوكم احمد. مجرم vlogger ماينكرافت XA lover 1 2 3، سوي اشترك. كده تحدي الفواكه والموسيقى المزعجة. انا اول شيء حبيت اقول اللي ما يدري، اصلا ذا المقطع sponsored by Shaun the Sheep. عاجبك؟ عاجبك دايلر القديم؟ تبي دايلر القديم؟ اوه كان. هو شوف اسطورة ما نختلف، دايلر القديم اسطورة بس قليل ادب. انظر الى هذا الفتى الذي يجاهر عن المعصية ويسمي. شكلك دمرت السياسة اليوتيوبيه. والله لسه تلاقي كان اول مقطع لهم وعلى طول خشيت فيهم، ما ينفع. هذه اغاني تسمعها بهوتيل لوبي، ينزل المدام بتاع. طيب عطنا هويتك. وين؟ ما ينفع، ما ينفع، ما ينفع، لا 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 لا، اسمع اسمع اسمع، private الحين. لا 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 لا، غيره غيره غيره، اي اي وين، دقيقة دقيقه، الفيديو الحين ينحط private، هذا الفيديو الحين ينحط private الحين، ها نحط private خلاص. شوف اسم ال file، شوف اسم ال file، يوسف يوسف، غبش غبش تكفى. تقول لي انا مو وسخ، انت اوسخ وسخين. ما ادري اكمل الحين ولا اقفل المقطع. كمل يعني. نروح لشيء عادي مبدئيا. مشكلة 1.5 مليون شباب. 1.7 مليون شافوه، 1.7 مليون وما حد قال شيء. الحمد لله ما حد انتبه. هذا شو ال intro القديم يوسف، copyright. السلام عليكم، معكم دايلر. والله فهد اسطورة، فهد اسطورة كان في كل المراحل وفي كل هذا. طبعا يعني انا ما ادري ليش انا قاعد اتعاقب، لان انا اللي فايز. في واحد مركز على واحد. والله تلطش. شو مسوي لهم انا؟ ليش كذا حاقدين علي؟ والله حتى المصور طار ناقد انا الزبدة. بالعكس، خلينا نسوي نفسه. بس انت اللي تنضرب. لا، انت اللي تنضرب. لا لا، انت لا. تنضرب. جرب جرب. لا، قناتك هذه. اسمع، ايش رايك نسوي مقطع كورة انا وانت؟ يلا تم. بس مين اللاعب؟ اول شيء انت الحارس، ما عليك. انت الحارس حبيبي. الحارس حبيبي، انا لاعب وسط محترف كنت. انت وين؟ نبغى نشوف يا جماعة، انت متى اخر مرة لعبت كورة؟ تقريبا يا حبيبي. ثانوي؟ بالثانوي. زين يا جماعة، حط like واكتب comment اذا تبون تشوفون بدر في مقطع كورة. اوه الفيديو ذا لازم، تعال طقطق على شكلي، تعال تعال بس تعال انا اوريك، بعدها ننهي الفيديو. بنات سووا استيكرات من بدر، اللي تبون سووا اي شيء تبون. هذا يمكن رابع مقطع لي في حياتي. ما قلب على بدر. 2014. Did she say? اول شيء. يعني شوف. يعني اول شيء حكينا على البرمودا، هذا شورت ولا برمودا؟ ما ادري، طويل. طبعا يا جماعة انا مسوي frame لان وقتها اليوتيوب ما كان فيه thumbnail، لازم تحط ال thumbnail في وقت معين في الفيديو علشان تخليه thumbnail. خل هذا على جنب، توني جاي وسروالي الثاني ينسرق وناقص انا زيادة. تسوي انك كنت لبيس وقتها، كنت تلبس اي شيء تشوفه قدامك. جوال مسوي اللبس الجوال. كيف انا؟ دداي. يلا يلا بنات استيكرات، لا اوصيكم. وري ناظر ناظر من ورا. يعني شوف انا مو طالع منها، بس يعني اهون منك الصراحة. هذا ولد اخوي يا جماعة، شفتم كيف انا عم كويس؟ لطيف، انا لطيف من انا صغير. تعال نلعب Clash يلا. شبكته شبكت، تعال نلعب Clash Clans يلا. والله وين جوالي؟ عطني جوالك وينه؟ وين جوالي انا وين؟ انسرق. انسرق. ثاني مرة انسرق يا شباب، ثاني مرة. حقك بجيبي. يضحك الوسخ. شيك لي الطقم، شيك الطقم. ما باليد حيلة يعني. اتوقع كذا كافي، كذا يكون وصلنا نهاية مقطع اليوم. عندك شيء تبي تقوله للماضي الاسود حقنا؟ قليل ادب. بس هذا تبي تقوله؟ شباب انتبهوا على عيالكم. ليش تأشر علي يعني؟ ماني فاهم. لا انا ما اشرت يعني كذا يعني. المهم يا جماعة انتبهوا على عيالكم لا يصيرون نفس بدر. لا يصور نفسه هو. بس يا جماعة كذا يكون وصلنا لنهاية مقطع اليوم، اتمنى ان عجبكم. مقطع جديد كل يوم اثنين او يوم خميس ما ادري، فعل الاشعارات علشان يجيك اشعار لما انزل فيديو. المهم اتمنى يكون عجبكم مقطع اليوم، لا تنسون ال like وال subscribe وال share. ما بحط قناة بدر لان قناة بدر مهجورة من 5 سنوات. كان معكم دايلر بدر ناو، ولا انت خلاص عزلت الاسم هذا؟ باقين باقين. باقين. سلام. مقاطع تسود الوجه. كذا شو الطقم الخايس انت بعد؟ خلني اتكلم خالتي. لا خالتي كانت تشتري لك الملابس، امك تشتري لك الملابس، انت اللي تلبس. يا انا بس مغصوب، ما كنت انا اختار يا ابوي، انا كنت يلا عليك. ترى ما قفلت الفيديو الله يفضحك.